يروح. ما بقى لنا والو، راك تشوف فيه ها. بعنا. كلشي بعناه ها. مش كيف شبعت. Donc ها تشوفوا l'hangar خوا جا فيروز هنا هنا غنتعبوا 5 شهور هنا نتعبوا كما راكم تشوفوا. جا فيروز حاجة ما قعدتش في نهار، في يومين كلشي ضاع. حتى الحي. شوف راكم تشوفوا فيها راه l'hangar وخوانا. يروح. هيا كما راك تشوفوا هذه هي، donc حنا 2000 طير هذه تاع ديك رومي راحت ضاعت كما تشوفوا، قاشيها براني وميتة. اللي راه باقي هنايا هذا غادي ما نلزموش حتى نبيعوه ولا حاجة، غادي من على ساعة ساعتين ممكن يروح. المهم كارثة كبيرة شحال راح لكم؟ خير 2000 طير تاع ديك رومي، ونطلب من السلطات المحلية كاش ما تعاوننا في هذا الامر. مانيش عارف، اتصلنا حنا حتى بالصندوق تاع التامينات باش نديروا التامينات، قال لك اودي اللحوم بيضاء ما نجموش نديروا التامينات، مانيش عارفين علاه. رانا في كارثة كبيرة وصحيح. صح.